ومكلخين. مرحبا بكم. والمكلخين. مرحبا بكم. والمجمكين. المغرب فرعكم. تقبكم. المغرب شرككم. خرطكم. طولا وعرضا. سمعونا. ديما كنقولوا المغرب تقابل الجزائر والجزائريين باش ما بغاو يكونوا. علاش؟ اول حاجة، اول دولة تقبل الجزائريين تركيا فرعتها. ثاني دولة اللي شرقتها طولا وعرضا فرنسا، شرقتها وسيبت لها المصارن ديالها مسيبن تمايا. وجا المغرب من الفوقي خيطها ويشرقها طول وعرض حتى الكاع. وديما المغرب. واللي كنقولوا حنايا هاد الكرغولي اللي جاي يتفرج فينا حنايا، اللي جاي للمغرب، الحمد لله غادي نتقبوك طول وعرض عاوتاني. علاش؟ حيت داك الشيء اللي كتخرج من الدقم ديالك، وديما غادي نفرعوك. تكلم. علاش اخي الشمالي كنهضروا الهضرة هادي؟ حنا كنقولوا باي حاجة، بالاقتصاد ديالنا، بالتنظيم ديالنا، الحفلات. هذا ما كاين لا اقتصاد لا والو، دابا ولا عزر وطا. تحياتي للرئيس ديالنا الجامعة. شوف جامعه كره القدم تما تبارك الله عليه، هذاك الشيء اللي قال لهم، هذاك شوف اي دابا الجزائر ضروري القجاع، ماشي التاشيره قال لهم، كاين شي التاشيره دابا القجاع قال لهم التاشيره، اما الفيزا خصو يمسحوا بها. الفيزا ما كايناش، الفيزا يشدوها ويمسحوا بها. التاشيره وفيها الشروط، وهاد الشروط هادو لازم ديرهم في البلاد ديالك قبل ما تخرج. صيفطهم البلاد وديك اوكي المملكة المغربية. شوف ما كاين حتى شي واحد شي دولة اخرى، من جامعه لكرة القدم للمملكة المغربية اللي خصك تعطيك OK عاد تجي. هي باش تعرف. Oui charger l'application فيها المملكة المغربية. ويشوف تما بان المغرب والمروكو، فهمتي، فيها مروكو. وعلى هذا كنقول لك حنا شرقناهم وتقبناهم، وباش ما بغا يديروه يديروه. شوف خصك تجي. علاش؟ غتضيع واحد تنظيم عالمي، واحد استقبال، واحد مدينة، واحد الدولة اللي كتقول تينا دولة اللي ما عارفاش كنت كتسوى، عاد تجي تشوف اش تسوى الاقتصاد بالملاعب ديالها. انا ما كنقولكش اقتصاد، اجي شوفي الشوارع والملاعب. الملاعب عرفوا فوقاش وجدناهم. قولوا اخي الشمالي المتقوبين، نتوما يا المتقوبين، شنو كنتو كتقولوا لنا المتقوبين؟ ما تقدروش. مستحيل تنظموا، مستحيل ما عندكم غير التراب، مستحيل عندكم والو. عاد جا البارح شمال شمال المغرب المتقوبين، نتوما متقوبين من اللور ومن القدام. ها المروك شتو دابا شنو دار لكم؟ الرئيس الفيفا جا عندنا. ها المروك شتي دابا شنو بين ليكم؟ شو بيدكم؟ ها المروك قال لكم اسيدي ها هو وجد ملعب. حنا راه مطورين، حنا 2025 ماشي بحالكم باقيين في التسعينات. الله يرضي عليكم. واش رئيس ديال المخابرات هارب من غادي حارق؟ بيني وبينك رئيس غادي حارق، وعاد نهضر انا على الدولة هذه. لا ما صدرتش عليها. لا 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 لا. سبعة ديال الاولاد باقيين صغار مشاو حارقين، ما تسوقولهمش. لا لا لا. واش انا نهضر مع رئيس اللي لا هيبة لا. انا اول مرة كلهم المتقوبين، كلهم المتقوبين، اسمه متقوبين، اسمعوني المتقوبين. انا اول مرة كنكتشف باللي الجزائريين كيصوتوا على الطبون، ماشي الطبون، ماشي الطبون، الطبون كيصوتوا على الطبون. علاش هذوك الناس هذوك ما كيعرفوش شنو هو رئيس اللي خصو شنو يعطيهم، لا هما كيصوتوا على الاسم، على الشخص. واش خبركم هذاك ماشي رئيس؟ انا بالنسبة لي انا ما نصوتش عليه. شنو يعطاكم؟ مزيان، خليها هذيك راه كنقولوا حنايا تحفة في المهرجان. تحفة في المهرجان. هذاك جابوه من الرواله، جابوه تحت الارض، قالوا الفق في الصباح، قالوا له انت تكون رائد الجزائر. جابوه من الروا من التحت. اخوتي واش راه كيبقاو فيا الجزائري مساكن اللي باقي مساكن على كيعترفوا اللي كيهضروا على حقهم، كيجي واحد الفئة كبيرة اللي تابعه للكرغول الراس المسمسم الحقارين. ديك الناس اصاحبي راه هذوك هما الناس اللي كيحبوا منا. راه شوف راه كاين الجزائر كيبغيونا اخاي الشمال، كاين الاحرار، الاحرار كيموتوا على المغرب. هما جاونا هنا، جاونا هنا نهار ال partie اللي كانت مع راه شافوا تما، جاونا هنا قال لك بلادنا هي بلادنا اللي خصها هي المغرب. قال لك كبيرة، قال لك البلاد كبيرة، قال لك نصهم حنا كانوا بحالهم. هايدا قال لواحد جزائري. واخوتي راه حنا كنفتاشوا عليكم فرحيان. انا ماشي كنقول على حسب الجزائر يقولوا البلاد، العالم راه كاين شي ملي كيمشي مغربي مثلا كيسافر ولا كيوقع شي حاجة كيقولوا مين كيقول مروك، كيعنقوه ويديوها للدار ويستطفوا ويعطيوها اللباس ويشربوا ويوكلوا ويعطيوها حتى الفلوس، كيقولوا انت ما تخسر والو. علاش؟ كيقولوا انت مغربي، انت مغربي، انت كبير في عيننا. علاش؟ هما الناس ما شافونا شي حاجة، ما كيشوفونا. شوف كنخدموا، كنضربوا تماره، كنحبوا بلادنا، كنمشيو كنخليو بلادنا في البلاصة ديالنا، ما كناديو حد، ما كنسبوا حد، ما كنتبعوا حد، ما كنحقدوا حد. علاش؟ حنا كنخدموا على بلادنا. اي واحد حنا كتشوف الملاعب راه يد العاملة، يد العاملة مغربية. وشني كان ها هو يعني رب. شوف زعما الملك ديالنا، شوف حياهم وشوف وشكرهم بواحد التحية اللي زعما برافو للملاعب زعما تبارك الله. انا كنمشي لملعب طنجه تبارك الله، راه بلا ما نقول لكم اخوتي، راه شوف الجزائر عاد تصدم الصراحة. بوتقبه وبوتقبه عاد تصدم، راه داك الشيء الهيبة كتوقف حداه، الهيبة ماذا بك تدخل عندهم داخل وداك الشيء وداك بابا وديك قاعة الاستقبال او فيستيرات تبدل اللاعيبه بابا داك الشيء. واش نتوما صافي، واش المتعاقب، واش دابا نتوما بيني وبينكم دابا حنايا نهضروا الهضرة معقولة، الهضرة جدية يا المتعاقب. مشكلة دابا نتوما كتجيو وتهضروا علينا وتسبونا والمروك والمراركه وما عرفت شنو. حنا يا العطايه، حنا اللي وكلناكم وشربناكم وعارفين ورينا وباقي نوكلوهم واخا الشمال الا بغاو، وعلمناكم الحرف ديال بالانواع، وجاي تقولوا لنا حنا المملكة المغربية المروك. المشكلة اخي الشمالي، بلاتي غنهضر معاك هاد الهضرة الله يرحم يمك. دابا الجزائري تا دابا هادي ها هي شني فيها؟ مالكي محمد السادس الله يخليه الله يطول له. دابا انت هادي، دابا انت هادي مشي عندك انا الجزائر راه نعمل بواد لك 200 درهم، 100 درهم. شوف هاد 100 درهم هادي الله يرحم الوالدين. شوفوا الجزائريين 100 درهم راه ما ساويه حتى حاجة هنايا، من الاحسن نجيبوا الشكاره ديال الفلوس. اخوتي هادي دابا هادي راه الجزائر راه شحال خصو يلا باش يوصل هادي، شحال خصو يجيب؟ خصو يجيب 6 ولا 8 تصفي هادي الوراق ديالو باش يعرفوا. راه هادي انا راه تعمل لي بواده في المغرب، يعني هادي انا تعمل لي. دابا هما شحال خصكم؟ يعني دابا مثلا تشري شي لعيبة تمشي تاكل، كنتي خصك تجيب 5 6 الوراق تعطيهم من الله يا ودي، الله يا ودي شحال الاموال هادي. خبع الفلوس ديالك ما مشيت عندهم منا عاوتاني مشي يديروا فيها شي حاجة. نهلمو خبعنا هذيك فيها البركة. الله يخلينا سيدنا، هذا ملكنا الله يخليه لنا، الله يطول له في العمر. اش عندك؟ خبع عندك يقولوا لك عاوتاني راه ما انا نتحدى شي كرغولي يوريني الفلوس ديالهم ويقول لي هذه راه غالية، ما عندكمش. ما يقدروش اخويا. شوف ما ساويه توزع عندهم، ما يقدروش يا عباد الله. حنا راه كنهضروا على واحد البلاد فلوس ما عندهم، ما ساويه توزع عندهم. هما كيبغيو يمدوا يدهم، كيبغيو يقولوا معاونونا، حتى واحد ما كيبغي يعاونا. علاش؟ الناس ما عندها شي افكار، ما عندها شي عقل، ما عندها شي الروح يعني داك الشيء اللي الطموح اللي غيطوروا راسهم. ما عندهم. الناس باغا مستنقع الكالاخ باقي في المستنقع الكالاخ. الناس فعلا كتطور راسها وتبغي الخير بلادها وتبغي الخير بلادنا، هما لا، وهي جارتنا، هما جارتنا وما كيحبوناش. ماذا بك اخي الشمالي، ماذا بك هاد الناس هادو؟ افعوت نتوما ترى دولة عندكم بترول وغاز، حنا اللي خصنا نتوما دابا حنا نتوما راه النص ديالكم الاحرار كيبغيو حنا نعاونوه، قال لك مظلومين. المهم اخوتي نخليكم هذا الفيديو هذا، كنتو مع الشمالي والعومي، ومرحبا بكم في قناة العومي، دخلوا ليها. اسماعيل العامري رقاتي العوامي اخوتي، تحياتي لكم. اسماعيل العامري دخلوا لعنده السيد هذا تا هو كيدافع على البلاد وكيناضل وكيرد على الكراغيره اللي كيهضروا وكيتكلموا على هاد البلاد هادي. تحياتي لكم. السلام عليكم اخوتي.